بدي؟ ايه. قلت مايل يا حالاته، مرة شفته مرة يا عم صبعه، مرة شفته عسل يا طعم، شفته مرة شفته. ما عليه. تاتي تواتي، انا بعدت حياتي مشتاق لحبيباتي. يا رب لا تعذبني مع الموت، يصير الحي يدفنونه مع الموت. لا تعذبن قلبي. هاي عادها عادها. تاتي واصلها الناصرية. طق. شريان قلبي وقعت بيه مثل الصلاة والصوم وتمسكت بيه. قل لك قل لي يتبختر المثول وعباته بني. ايه ايش قد تحب الروح يا ابو عذرني. ويلي ليش ويلي ويلي قام يبكي. لا جاسم بدي اشوفها عدله جاسم. هي عدله. يلا شنو هاي سوي؟ العرب واربع غزلان صاروخ وحط على الجيران، اجا موت كل اللي بقلبي. ما محتاج اكل او البس، يا عالم محتاج اتنفس. ليش تحولت الدبابة الى سيارة صغيرة ولعابه، وبالعيد يجيبوا لي مسدس تاتي توا. قلت انت صديق الزين، انت التوافي، انت تصير انعان من نمشي حافي. قل لك خوتنا انا وياك نوح وسفينه، لو نغرق انا وياك لو تنجبينه. يقول لي العايش يروح بس احذر باي، راح اشكل العباس وانت بس تقطع وياي. الخاين ما يحس بزيارة العباس، بس اللي يوف بس من الضريح يخاف، لو تنزل عيون الجبل ما تنشاف. يقول لي خوتنا انا وياك من الطفولة، من كنت بالكاروك خوتنا انا وياك مسرح خيالي، من كنت بالكاروك كنت على بالي. اوف اوه. هاي جاس طفي جاس. ايش قد هو صار؟ 2:30. لا بعد 3:30. يلا كان ما حافظ الله. ترى واضحة بالكم، واضحة كلش. انا مسافر واخاف ان سفرة الطول. ويلي ادري الغربة صعبة وقدر مجروح، انضيب وعذابي من المسؤول. قبر لف داعش ولف امه وابوه، انا حسبالي قبل داعش مرة، طلعت التسعة كبيرة مرت ابوه، والثلاثة يصير بنت عمه ترى، تدري بال20 من خالة جبير، ويا يجمع داعش انت وفسره، يطلع الناس 43 لان حجمه بشكل حجم القندره التميمي. طيب طفي طفي معها.